في الحقيقة دايما بحاول أتجنب الكلام في المواضيع اللي بيكون فيها اختلاف آراء كبير بين الناس، بغض النظر بقى عن حقيقة اقتناع بيها أو لأ، أو حتى إن أنا مصدقها أو بكدبها. ولكن للأسف الوضع كل مدى بيزداد غرابة أكتر وأكتر، وده اللي بيخليني إن أنا أبدأ إن أنا أتكلم عن الحاجات دي. خليني أبسط لك الموضوع. مفيش حد فينا ما بيحبش إنه يحضر حفلة للمغني المفضل ليه، خصوصا إن الحفلات دي بتحس فيها إنك فصلت عن كل ضغوطات الحياة، وغير كده كمان بتقضي فيها وقت ممتع جدا مع صحابك. ولكن مين بقى كان يصدق إن أكتر من 8 أشخاص كانت آخر حاجة هيعملوها في حياتهم هم إنهم يحضروا حفلة، أو بمعنى تاني بقى هيكونوا بيقطعوا تذاكر لنهاية حياتهم. أهلا بيكم، معاكم محمود، والنهاردة هنتكلم عن حفلة الماسونية الجديدة. قبل ما نبدأ في حلقة النهاردة خلينا نتفق على حاجتين اتنين. الحاجة الأولى، لو انت أول مرة تشوفني في القناة خد لفة في القناة وشوف المحتوى اللي بقدمه، ولو عجبك المحتوى اعمل سبسكرايب واعمل لايك وشير للفيديو. أما بقى الحاجة التانية هو إن حكاية النهاردة ليها أكتر من تحليل وأكتر من نظرية ظهرت عنها، وأكيد انت سمعت عن اللي حصل من قبل كده، ولكن خليك متأكد إننا النهاردة هنتكلم عن تفاصيل تانية يمكن محدش يتكلم عنها، وكمان هناخد كل نظرية منهم ونتناقش فيها. فعايزك تركز قوي معايا في كل حاجة بنقولها، وعشان ده يحصل تعال احكي لك اللي حصل من البداية. ليلة 5 نوفمبر وتحديدا يوم الجمعة لسنة 2021 كانت الحفلة الغنائية للنجم العالمي ترافيس سكوت في هيوستن بولاية تكساس الأمريكية، اللي تحولت الحفلة دي لكارثة حقيقية بعد 8 أشخاص وإصابة أكتر من 300 شخص. والأرقام دي بحسب كلام القائمين على الحفل الغنائي، اللي قالوا إن العدد كان أكبر بكتير من العدد المسموح بيه، أو العدد اللي تقدر تستوعبه الساحة اللي فيها الحفل، واللي كان ساعتها هو 50,000 شخص بحد أقصى. وطبعا العدد اللي كان موجود في الحفلة كان من 60,000 ل 67,000 شخص، وبالتالي الحفلة كانت زحمة جدا، وكان في تدافع بين الحضور وبين بعضهم البعض، وطبعا نسبة الأكسجين كانت مش كافية. وكمان كانت السيم أو الشيء المميز في الحفلة هو وجود عروض غريبة ودخان ونار بشكل كبير، وبالتالي حصلت حالات إغماء واختناق من الزحمة ومن الدخان اللي كان خارج من الستيج. ولكن لو ده بس اللي حصل كان زمان الموضوع عدى وخلص وانتهى، وما كانش أصلا هتلاقيني بتكلم فيه أنا أو غيري. ولكن المشكلة الحقيقية أو البداية كانت من عند واحد من حراس الأمن، وفقا لكلام رئيس شرطة هيوستن تروي فينر، اللي قال إن أحد أشخاص رجال الأمن فقد وعيه بعد بداية الحفلة، وكأن أحد الحاضرين في الحفلة دي حقن الحارس بمخدر في رقبته، وده حصل بعد ما كان فرد الأمن ده بيحاول يساعد شخص تاني كان بدأ إن هو يغمى عليه. One of the narratives was that some individual was injecting other people with drugs. We do have a report of a security officer, according to the medical staff that was out and treated him last night, that he was reaching over to restrain or grab a citizen and he felt a prick in his neck. When he was examined, he went unconscious, and the medical staff did notice a prick that was similar to a prick that you would get if somebody's trying to inject. الشيء المحزن هنا هو إن أعمار اللي كانوا في الحفلة ما بين ال 14 وال 24 سنة، وللأسف بعد ما الوضع ساء أكتر بكتير بدأ الجمهور إنه يطلب من ترافيس سكوت إنه يوقف الحفلة، ولكن الغريب بقى إن هو استمر زي ما هو. وخليني أقولك إن النقطة دي بالذات عايزك تركز فيها معايا عشان نقدر نفكر سوا. في البداية مع حالات الإغماء ترافيس شاف حد فعلا من الجمهور وكان في حالة إغماء، وساعتها ترافيس طلب من حد إن هو يتدخل ويساعده، ولكن الغريب بقى إن هو كمل الحفلة عادي خالص. والحاجة بقى التانية اللي حصلت إن نفس الشخص اللي ترافيس طلب ليه المساعدة للأسف كان فارق الحياة، لكن المرة دي ترافيس شاف أفراد الأمن والإسعاف وهم بيشيلوه. وأكتر حاجة استغربتها هي ردة فعله لما كمل رقصته الشهيرة روبوت دانس ولا أكن أي حاجة حصلت. للأسف أنا الفيديو مش هينفع أحطه لكم هنا، لكن هتلاقوه موجود على حساب الانستجرام بتاعي، فانزل تحت في الديسكريبشن هتلاقي أكاونت الانستجرام بتاعي تقدر تشوف الفيديو كامل على طول، وهتلاقوه موجود بعد الفيديو ده ما ينزل. نرجع بقى لموضوعنا ونخش في الحاجة التالتة اللي أنا برضو مستغربها، وهو إن الموضوع لما زاد عن حده بدأت الناس تقول له ستوب ذا شو أو وقف العرض، وبدأت ناس من الجمهور إن هي تطلع له على الستيج وتقول له إن في حالات، وهو كان متجاهلهم تماما، بل بالعكس كمان كان بيحاول إن هو يدفع الناس اللي كانت بتحاول إنها تكلمه من منظمين الحفلة نفسهم.
lights on. Turn the lights on. Make some noise for my boy right there, hanging in the tree right there. Make some noise. If that's okay with you, real quick. Stage me, let's do it. وطبعا دلوقتي انت ما بقتش عارف هل ترافيس سكوت كان متعمد ان هو يكمل الحفلة الغنائية بتاعته بالرغم من وجود عدد كبير جدا من الضحايا، ولا هو ما كانش ليه اي علاقة. بس قبل ما نجاوب على السؤال ده خلينا نتكلم شوية عن نظريات وفرضيات طلعت بعد الحفلة دي. النظرية الأولى بتقول إن كل اللي حصل في الحفلة ده عبارة عن مخطط ماسوني، وإن الحفلة كانت عبارة عن تضحية وإن واحد من الطقوس الشيطانية أو الطقوس الخاصة بعبادة الشيطان وتمجيده. واللي يمكن خلى ناس كتير تتبنى النظرية دي هي الصور الترويجية والتلميحات اللي كانت موجودة سواء في الدعاية اللي اتعملت أو التلميحات اللي كانت موجودة داخل الحفلة نفسها، زي كلمة See you on the other side اللي كانت مكتوبة، أو حتى العين اللي كانت بتتحرك حركة عشوائية، وطبعا زي ما هم فسروا إن هي عين واحدة واللي مقصود بها عين الشيطان. وغير كده كمان من الحاجات اللي دعمت النظرية دي هو شكل المدخل الخاص بالحفلة اللي كان عبارة عن وش ترافيس سكوت والناس بتدخل من بقه. وخليني أقولك إن الصورة دي فكرتني بلوحة كريسن ليمبو اللي اترسمت سنة 1575 واللي كانت باسم The Harrowing of Hell أو رعب الجحيم، والفنان اللي رسمها قال إن هي بتعبر عن بوابة عالم آخر أو بوابة الجحيم. وتكملة بقى للحاجات اللي دعمت النظرية دي هو فيديو بصراحة أنا مش شايف إن هو ممكن يكون دليل على أي حاجة، ولكن أرجع وأقولك إن الفيديو نفسه غريب في حد ذاته. والفيديو ده بيوضح إن في كيان أو شخص بيتحرك فوق الديكور اللي معمول في الحفلة بشكل غريب، والشخص اللي لاحظ الكائن ده بيقول إن الكائن ده مستحيل يكون حد من طاقم العمل لأنه مش شايل أي معدات أو أسلاك، وحتى كمان مكان تواجده غريب، والأغرب كمان إنه في توقيت الحفلة نفسها. أما بقى الناس اللي حضرت الحفلة دي قالوا كلام غريب جدا، وقالوا إن هم حضروا حفلة حرفيا من الجحيم. It just felt like we was like literally like in hell, bro. Like it felt like we was in a concert in hell. You couldn't breathe, you couldn't see. Like just imagine all the people they gonna find tonight who was in that crowd, who nobody could see, who nobody could hear, who passed out, and everybody was just trembling on top of them the whole concert. Like I'm thinking it's probably gonna be like at least 100 people who did tonight. Like I kid you not. Like in the VIP section, it was so many bodies laid out. People was getting pulled out who was fainted, and the people were trying, the medics were trying to give them CPR, and they was flipping them over, and like they was literally turning black and blue. Like I never seen this. Just by me alone, it was probably like 10 people laid out dead. And like once the medics tried to help them, they wasn't responding. They moved to the next person. There was nothing they could do. Like this shit. خلينا انا وانت نتفق على حاجة، ان اللي حصل في الحفلة ده ما كانش اول مرة يحصل في حفلات ترافيس سكوت. يعني من حوالي 4 سنين في واحدة من حفلات ترافيس سكوت شخص من الجمهور نط من مسافة عالية اتسببت في كسر ايده. ده غير كمان ان كان في اشخاص كتير اتوفت بسبب جرعات زايدة من المخدرات في نفس الحفلة. ولو انت عايز تشوف الفيديو ده هتلاقيه برضه موجود على حساب الانستجرام بتاعي. لكن المشكلة الحقيقية مش هنا، المشكلة الحقيقية ان السوشيال ميديا بتوضح اجزاء معينة هم عايزينها لأغراض معينة. يعني مثلا الفيديو اللي اتنشر لترافيس سكوت اللي الجمهور بيقول له ستوب ذا شو هو فعلا وقف غنى وطلب من افراد الامن ان هم يشوفوا ايه اللي بيحصل. والفكرة بقى ان الشخص ده طلع اصلا من 20 دقيقة. لك ان تتخيل ان شخص ميت بقاله 20 دقيقة ومحدش عارف هو فيه ايه. والحاجة بقى الاغرب من كل ده ان حالات اللي حصلت ل8 أشخاص حصلت في نفس الوقت أو في فرق توقيت بسيط جدا، على الرغم من إن كل الضحايا كانوا في أماكن متفرقة. يعني في ناس كانت قريبة من الستيج وناس بعيدة جدا وناس على اليمين وناس على الشمال وناس كمان موجودة في النص. والحاجة اللي تخليك مش فاهم إيه اللي حصل هو إنهم كلهم ماتوا بنفس الطريقة اللي هي عن طريق حقن مخدر في رقبتهم.
للأسف بعد كل اللي حكيتهولك ده الناس اتقسمت لقسمين. القسم الأول بيهاجم ترافيس سكوت وشايف إن اللي حصل ده كان مدبر من الأول وإنها حفلة فعلا برعاية الماسونية. أما القسم التاني شايف إن الشخص اللي بيلام على كل اللي حصل ده هو المنظمين والقائمين على الحفلة نفسها. وللأسف الأكبر الناس مش واخدة بالها من حاجة مهمة جدا، هو إن مهما كانت درجة حبك للشخص أو الفنان اللي أنت بتتابعه فهو في الأول وفي الآخر بشر زيه وزيك، بل بالعكس كمان يمكن أنت تكون أفضل منه، وحياتك أو صحتك اللي ربنا اداها لك فهي نعمة وهبة إلهية. أنت عبارة عن شخص أو مجرد شخص ربنا منحه أمانة هيسألك عليها في يوم من الأيام. ويمكن أنا بقولك الكلام ده خصوصا لأن أغلبية اللي بيتابعني أعمارهم ما بين 15 وال20 سنة، يعني إحنا بنتكلم في سن مراهقة حرج جدا لسه بيكتشف العالم والدنيا حواليه. فبلاش تعيش على هامش الدنيا وخلي لحياتك معنى وقيمة أكبر من كده، وسيب بصمة ليك لأن مفيش أي فرصة إن الدقيقة الواحدة اللي بتضيعها ممكن تتعاد تاني من حياتك. أما بقى لو أنت ليك رأي تاني فياريت تعرفني في الكومنتات. ومنكم وإليكم والسلام عليكم.